هو شطار لا قبل ماشي خطر كاين، فهمتي؟ ديك الطيران ديالو هو اللي كيخلعهم، فهمتي كيفاش؟ هما ميدوش بزاف، واخا هكداك خايفين منه. ايه ولا كيبدا هذاك اللي عند الدوش اللي زعمو هذا يدير كبار خير في راسو، كيولي خصو يزعمو. دوش هذاك تا هو مزال كيدوش. باينك تقدر انا هذيك ديال 3 شهور. شاكي زين هاد الزكران تا هو الصقع. سبحان الله العظيم. خلي هذا في يوتيوب. نحو هذاك الشيء اللي خصك تصور صاحبي، سوليهم الحياة الحقيقية قلت. كيوليو تقال اش كيعمرو بالما خفيفة صغيرة كتنشف راسها بعدا. هي بعد نشوف الصوت يا داك الفيديو تاع داك في الأول باقي عندك؟ باقي صيفطو ليا في الجيميل تيوقع عندي، ولا ديرو ولا سوفغاردي غير في جوجل في ايوبات صافي. لا مصوب كاع سوفغاردي عندك اوتوماتيكمون كتسوفغاردي وقيلا كاع الفيديوهات ديالك في جوجل في هذاك المثلث صافي. يعني تما داك عمرو ما يمشي. عطيه دار مع تما هي الاضطراريين، فهمتي كيفاش؟ حاول يتجلى عليه واحد يحاول خاصها ديك الباب عيط ليه. ما تبعتوش هذيك ياك؟ ما لا ما تبعتوش. هي نقلب عليها عمرو ما غادي على عينيا. عمرو ما غادي على عينيا. متقدرش هي